لسه هنا؟ طبعا ليك حق تنساني قاعد تحت، ومش تحت وبس، ده انت تنساني خالص خالص. بس انا قلت اعمل باصلي واطلع اشوفك قبل ما امشي، اذا كنت عايز حاجه ولا لا. ما تخش تريح شويه. ما تكسفنيش بقى. ما تسيبكش بقى. اشمعنى ده بالذات اللي انت اتصلت بيه؟ عشان لقيت الكارت بتاعه قدامي. يا ابني استوعبني، دي بركه الورد اللي جبته امبارح، افهم بقى. لا، دي بركه ان هند ما بتردش عليها، مش كده؟ بالفعل هو ده اللي حصل. هند ما بقتش بترد عليا، فما لقيتش قدامي غير كارت الاستاذ طه. طاهر يا حلاوتك. ماشي يا سيدي، ارتحت؟ اديك عرفت كلمتني ليه. امال ايه بقى؟ ما تكسفنيش بقى والقلب ما يريد ايه يا عم؟ طبعا هتفضل متدبقني بيها، مش كده؟ مريم معلش هستأذنك، عايزين نبقى نجيب صبغه للاستاذ طاهر، بس عشان الصبغه دي تقيله شويه على وشه. مبسوطة يا ست مريم؟ الصبغة تقيلة على وشي، تقيلة على قلبي. طب يلا يلا يلا, يلا. انت لسه شفت حاجه؟ ده انت اصبر اتفضل.